السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا شباب؟ إن شاء الله بخير. اليوم مثل ما هو واضح من عنوان الفيديو راح أتكلم عن الفروقات بين الفرارات المتواجدة حق الشاص والربع أو 70 سيريز. طبعا أنا عندي إياه اليوم مثل ما شفتوا آخر فيديو قبل فترة. عندي هذا الآيسن ياباني، وأخذت هذا ال AVM البرازيلي مثل ما هو معروف عندنا هني. فقبل ما اتكلم عن هذول الاثنين او ليش هذا ما يركب وهذا يركب، على شنو هذا يركب وهذا على شنو يركب والفروقات بينهم، راح اتكلم اول شيء عن الفرق بين من انواع الشاص الموجود بالسوق. طبعا مثل ما تعرفون ان الحين الشاص او الربع او بشكل عام ال70 سيريز كله يكون منه ديزل ويكون منه بنزين. او حق سيارتي انا 76 سيريز GRJ، هذا حق البنزين. اما الديزل يكون مثلا 76 سيريز VDJ. ف انا واحد من الناس اللي عبالي ان الفرق بينهم بس مجرد ماكينة، طلع في وايد فروقات ثانية. فالفرق الاساسي بينهم ان الاكسل الامامي يكون مختلف بين ال VDJ وال GRJ، وحتى ال GRJ اللي هو البنزين هم الاكسل يكون مختلف. اذا كان مثل ما انتم شايفين الحين بالصورة ان الوكالة بعض السيارات المكانة تطلع يكون عليها فرار من الوكالة نفسه، وبعض السيارات تكون لا ماكو عليها فرار، يكون مشبوك سيدة نفس سيارتي انا. فهذا هم اكسل مختلف عن الثاني. الحين خلينا نتكلم عن مثلا الاكسل اللي يركب عليه الايسن. الاكسل اللي يركب او العكس اللي يركب عليه الايسن هو الفي دي جي، واحتمال كبير انا مو متاكد لكن احتمال كبير الجي ار جي اللي يكون جاي من الوكاله مع فرار الوكاله نفسه. طبعا الحين راح احط صوره المواصفات اللي ايسن موجوده من الموقع نفسه. الايسن هو اللي على شنو يركب. فلو تلاحظون انه ما في عليه جي ار جي الا جي ار جي اللي هو 79 اللي هو الشاص، سواء كان شاص قمارة واحدة او قمارتين. لكن اللي موجود بالخليج حتى لو كان جي ار جي ما راح يركب عليه هذا اذا كان عليه عكس ثابت او ما عليه فرار، يكون بس مش مشبوك سيدة بالتاير، نفس ما انا عندي بسيارتي ونفس ما بعض السيارات موجودة فيها. فناخذ قاعدة ان السيارات الفي دي جي والجي ار جي اللي تكون عليها فرار من الوكالة هذا يركب عليها، وفرار الوكالة هم يركب عليها. لكن السيارات البنزين اللي هي الجي ار جي واللي ما يكون عليها فرار يركب عليها الاي في ام البرازيلي. حلو، هذا ثابتين فيه. الحين راح اتكلم عن بعض الفروقات الموجودة بين الايسن والاي في ام. اول فرق طبعا ان الايسن ياباني اصلي، وكان ينزل على الوكالة في استراليا، لكن الاي في ام برازيلي ما هو ياباني اصلي. ومن ناحية الجودة الايسن يتغلب على الاي في ام. فرق ثاني ان الايسن ينباع تقدر تشتري بالحبة، اما الاي في ام انا ما ادري بس اتوقع انه ما ينباع الا بالحبتين، مو متأكد. ومن ناحية السعر هذا تقريبا دبل سعر الايسن، دبل سعر الاي في ام. يعني هذا خذيته مع الشحن من استراليا حبتين 100 دينار تقريبا، هذا خذيته مع الشحن من السعودية تقريبا كلفني 60 دينار. ما قلت هذا يجيب باكت كذي كل واحد كل حبة تي على بروحه مثل ما قلت، كذي بس كرتونة وفيها هذا ما في شيء. لكن الاي في ام كرتونة كاملة فيها حبتين، اوكي، ويكون فيها الجاسكت هذا زين، ويكون فيها هم المانيوال وبعض الشغلات السلامة وكذي. هذا الفرق الوحيد بينهم بالباكج.
فرق ثاني ملموس ان الايسن اثقل من الاي ام. ما نشوف هني تقريبا وزنه كيلو 400 جرام، في حين ان الاي ام البرازيلي وزنه تقريبا كيلو و150 جرام. بعض الفروقات الثانية ان البراغي اللي تثبت راس العكس او عفوا راس الفرار حق الايسن مثل هالبراغي مع ووشر، زين، في حين ان تبع الاي في ام تجي بهالحجم طويلة يعني شوف فرق الطول وتقريبا السماكة، هذا اسمك، وطبعا راسه يكون كذي نجمة هالشكل. ما يبين لكن شكل نجمة، اما هذا برغي عادي. ثاني فرق ان بشكل عام ما متأكد من المادة اللي مصنوعة منه، بس اتوقع حديد، يمكن حديد صب، انا ما اعرف. الراس العكس نفسه الفرار هذا هني مال الايسن مبين انه معدن، يعني من معدن شنو انا مو متأكد، حتى من داخل معدن. لكن مال الاي في ام هذا بلاستيك، حتى من داخل بلاستيك. طبعا الراس بس نفسه، اما الحديد او التروس كلها لا طبعا. وثاني شيء ان الاي في ام يجي منه درجات، في منه مثلا متوسط القوة، في منه اقوى منه، يمكن في مرحلتين، انا متعرف انه في مرحلتين مثلا، لكن حق الشاص اللي عندي ما يجي الا طريقة هذا الواحد بس. زين، ليش اصلا الواحد يركب ترس؟ يعني هو كان جاي من غير فرارات، انت ايش تبي تركب فرارات؟ اسباب عدة. اول سبب ان طبعا شكله احلى، هذا ما حد ما يختلف فيه، ان شكل الفرار راح يكون احلى، تحس ان السيارة كبار كذي. المهم، وشغلة الثانية، اذا انت عندك مثلا انت تجر مثلا عربانة ولا كرفان، هذا ينفع حق الكرفانات، ان تجر عربانة ولا كرفان ثقيل، فالفايدة لما تحط فرار كذي تقدر تشبك العكس الامامي وتقدر تفصله، ان حتى اذا حطيت الجير على الثقيل وما تبي تمشي فيه، تبي تمشي فيه على خطوط مثلا، تقدر تفصل الدبل وتخليه على شو اسمه، على الفري، فتقدر تستخدم دبل الثقيل تستفيد منه حق الجر وانت على الخط السريع او على خطوط يعني. فما تأذي التواير القدام، ولا تأذي الهيئة الجمامية والتروس كلها اذا كنت انت شابكه، ويكون دبل وهم على الخط السريع، فراح تأثر على هذا كله. والفائدة الثالثة ان يخلي السيارة خفيفة، لان الحين السيارة رسمة متواضعة، لان السيارة لما تكون جاية من الوكالة بالطريقة اللي انا عندي اياها، ان التواير الامامية دائما مشبوكة بالعكس، هذا العكس الامامي، وهذا الدفرنس الامامي، الدفرنس الخلفي، وهذا الدبل، وهذا الجير، فدائما هذا مشبوك نفس الطريقة اللي عندي. اما اللي يجي من الوكالة مثلا مع الفرارات، فهذا اذا كنت انت فاصل الدبل حاطه على التو ويل، هذول راح يكون مفصولين، بس تشبك الدبل حتى لو كان على الاوتو راح يشبكون هذول. طبعا يشبكون بنسبة معينة، يعني اذا حطيتهم على اللوك فل راح يكون مشبوك بالكامل. اوكي، هذا بالنسبة حق مال الوكالة. اما مالت الافتر ماركت، هذه الاي في ام ولا الايسن، فاذا كان بالفري بوزيشن، زين، كان وضع الفري او الحر، فهذا التواير الامامية مفصولة، فحتى لو كنت مثلا انت بالتو هاي، يعني الدفع الخلفي فقط، هذه المنطقة كلها مو قاعد تتحرك، فالسيارة تصير اخف، صرفية البنزين ولو انه شيء بسيط يمكن حتى ما يذكر، بس هم يكون اخف، فهذا كله معزول. اما اذا حطيتهم باللوك فهذا كله راح يكون شابك، فالسيارة تصير شوية اثقل، صرفية البنزين نوعا ما تزيد، ويعني هذا بشكل عام. والسبب الرابع، خلينا نقول، يعني ما ادري كم سبب صار، بس السبب الاساسي الان حاطه، زين،
يعني حبيت ان اضيف على السيارة هو شنو؟ ان في حالة لا سمح الله اي شيء من هذه الجهة هني من البول جوينت هذا، زين، او الرومانات اللي داخل كله للعكس للدفرنس للعمود الرابط بين الدفرنس والدبل، اي مشكلة صارت في هذا انت تقدر بكل سهولة تحطه على الفري، زين، وترد ليه مثلا انت بالبر والله رديت للجراج وتصلحه. اما إذا انت لا، نفس الوكالة اللي عندي الحين لا سمح الله صارت اي مشكلة في المكان هذا من مثل ما قلت العكس ولا البول جوينت ولا الديفرنس ولا هني كله، اذا صارت اي مشكلة فانت عالق بالبر الا ان احد يجي ونش ولا اي احد سطحه يسحبك من البر ويوديك للديرة، وبعد خذ الفلوس اللي راح تعطيها اياه. فطبعا يعني هذا على الاستخدام الشخص، يعني هذا يمكن حتى نادرا يصير، لكن اذا انت استخدامك البر خشن وتروح مثلا صعدات وايد، فمثلا حاط تواير كبيرة على السيارة وعندك وزن، فهذا كله راح يخليه هذا معرض للعطل. فهذا مجرد مثل خلينا نقول يعني شيء للسلامة والأمان أكثر. الحين أحب أرجع للسبب إن ليش هذا ما ركب على سيارتي. مثل ما قلت لأن سيارتي جي ار جي وما يجي من الوكالة معاها لوك، فما راح يركب هذا، لأن الترس العكس الأمامي يختلف. لكن الاي في ام يركب دايركت على ترس الوكالة، او خلينا نقول مو ترس الوكالة عفوا، يركب على العكس مال الوكالة حق الشاص اللي يكون من غير فرارات من الوكالة، فهذا يركب عليه على طول. ولو تشوفون هني، ولو نشوف هني ان هذا يركب على، خلينا نشوف مثل ما انتم شايفين، يركب على لاند كروزر اف زد جي اتش زد جي 100 من سنة 2001 أو من سنة 2098 ل 2001، 30 ترس. طبعا اثنيناتهم الآيسن كلهم 30 ترس، لكن القصة تبعه تختلف، أو خلينا نقول الأسنان تبعه. يعني لو نشوف هني مثلا، ما أدري إذا واضح، شوف مثلا السن هني صاير شبه يعني سطحه، عنده سطح كبير فوق يعني هذولا. لكن لو نشوف هذا آيسن، شوف سنونه لا مدببة أكثر. يعني هذا يركب وصح. أنا شفت حتى مال الوكالة يوم فتحته بالفيديو القديم، لو تراجعونه هذا شكله كذي، شكل الترس حقه أو شكل الأسنان حق العكس. أما هذا لا، ما راح يركب. طبعا هذولا اللي هم نقدر نقول هذا الأفتر ماركت، هذا أفتر ماركت بعد ما نزل الشاص الجديد، بعد ما غيروا اللوك عليه. هذا قبل كان من المصنع، بعدين صار افتر ماركت. الحين اللي من المصنع نفسه يكون اوتو لوك او فول لوك. طبعا يختلف عن هذول الاثنين، ان هذول فري او لوك. هذاك اللي على الوكالة الحين لا، إن حتى لو حطيته على صوب مثلا الاوتو لوك ما في فري، طبعا في اوتو لوك. اوتو لوك معناته ما ادري شلون يشبك طريقته، طريقة ميكانيكية، ان اذا حس مثلا العكس الامامي قاعد يتحرك او ان الدفرنس الامامي قاعد يتحرك فيشبك العكس. لكن اذا انت مو شابك الدبل، حاطه بس تو ويل، فراح يكون مفتوح. اما اذا حطيته باللوك راح يكون مشبوك 100%. لكن هذاك طبعا سعره غالي، وايد غالي. يعني هذا مثلا، هذا قلت لكم هذا الحبتين مع الشحن اللي هو الايسن ب 100 دينار من استراليا، وهذا مع الشحن حبتين 60 دينار تقريبا. لكن ذاك الياباني او اللي هي مع الوكالة الاوتو لوك، رحت للوكالة سألتهم فقالوا لي ان القطعة الواحدة بس 200 دينار، 200 دينار بشوي بعد، وايد غالي. زين، مثل ما هو واضح او مثل ما قلت ان هذا ياباني اصلي، هذا برازيلي. اوكي، فبشكل عام الياباني، وهذا اساسا كان لي مع الوكالة ومجرب، احسن من هذا. هذا عليه شوية مشاكل معروفة عند الناس، لكن هذا اقوى من هذا. زين، انا خلاص يعني ما ابي احط هذا، ابي احط هذا. شو اسوي؟ عندك حلين. الحل الاول ان العكس تخرطه،
تخلي سنونة نفس السنون هذه تركب حتى يركب. زين، وهذا حل يعني الأمانة ما حد ينصح فيه أتوقع، لأن لعبت بالسنون فعاد تعرض للمشكلة. هذا الحل خلينا نقول الحل الترهيمي والترقيعي الأول. الحل الثاني أن أنت تبدل العكس مال الوكالة. يعني أنت عندك شاص مثلا ما يركب عليه هذا، زين، وتبي تركب عليه هذا، تشيل العكس الأمامي وتحط عليه عكس ثاني. الحين أنا مو متأكد عن مال أي سيارة، بس أتوقع اللاند كروزر 100 أو 105، زين، 105 سيريس. فمو متأكد أنا، أحد ياخذ مني الكلام المعلومة هذه، بس المهم في موجود واحد تقدر تبدل العكس. لما تبدل العكس تقدر تركب هذا. الحين طريقة التبديل وهذا أنا ما أعرف. وأحب طبعا أن أشكر أخوي سلامة أبو عثمان. راح أحط الحين حسابه فوق هني، وراح أحط حسابه بالديسكربشن. طبعا هو اللي معطيني تقريبا، خذيت كل المعلومات هذه منه، 80-90% من هالمعلومات خذيتها منه، يعطيه العافية. هو علق على فيديو القديم، وهو اللي عنده الAVM طلبته منه بالسعودية ومكانه بحايل. فأهل السعودية إذا أنتم عندكم مثلا تحبون عنده شغلات حلوة، أنصحكم تشوفون حسابه وتواصلون معه. ريال جدا محترم، ما قصر معي، معلومات وشحن وكله. فهو اللي قال لي عن هذه السالفة، ان انت ما تقدر تركب هذا اصلا الا اذا بدلت العكس، وهو مبدل عكوس مركب هذا على على شاص وغيره. فتواصلوا معه اذا انتم تحبون مثلا تسوون هالشغلة هذه، او تواصلوا معه اذا تحبون مثلا تاخذون هذا الAVM منه. انا ان شاء الله الفيديو جاي راح اركب، الحين الفيديو جاي او اللي بعده متى ما فضيت ان شاء الله راح اركب هذا على سيارتي. فأعطاني بعض النصايح أخوي سلامة. أول نصيحة أن مثل ما أنتم شايفين أن هذه البراغي مالته صغيرة حيل، فلا تلتها أكثر من اللازم. زين، لا تلتها أكثر من اللازم. وهم بالكتالوج حاطين لا تحط عليه شو اسمه هذا لوك تايت اللي يمسك البراغي حيل. أنا احتمال أحط لوك تايت خفيف، ما أحط لوك تايت قوي عشان بس يمسكه نوعا ما، مسكه لا بأس فيها. فهذه أول شيء، لا تلت عليهم وايد. زين، هذا الروس اللي يثبت. وثاني شغلة، لا تحط جريز داخل، نفس الجريز موجود الحين معاه لا تحط جريز، والجريز اللي على العكس خله، لكن انت لا تحط جريز داخل، لان الجريز راح يدش مع الرمل فيمسك ويفرط عليك يفرط عليك الترس هذا او اللوك الفرار، ما يشتغل عندك. وثالث نصيحة، ان اذا انت متى تركبهم راح تفصل هذا، بعدين تركب هذا على العكس، بعدين تركب هذا مع البراغي هني. فلما تفصل هذا لا خله بالفري، زين، وركبه على الفري. وما انصح ان انت تجربه وهذا مفتوح، لان اذا جربته وهذا مفتوح الكلتش اللي داخل اللي عن طريقه تقدر تحرك هذا يشبك ولا هذا يفصل، فراح يفرط. فانت لازم بعدين تعرف الطريقة ترده. انا مشكلة واجهتني بهذا نفس الشيء، انه انا فتحته وبعدين جربته، فبعدين والله تأذيت وايد يعني على ما ركبته. زين، والنصيحة الأخيرة أن أنت حتى لو ركبت هذا، زين، لا تتخلص من اللوك أو اللي يربط التاير بالعكس مال الوكالة. لا سمح الله هذا اخترب عليك بالبار ولا شيء، تبديله سهل يعني، مو وايد صعب، فتقدر ترد على ذاك حتى تمشي فيه على الأقل. وإن شاء الله راح مثل ما قلت إن بعد فترة معينة إن شاء الله مثل ما فضيت راح أركب هذا وأسوي فيديو على تركيبه نفس الطريقة اللي اتبعتها مع هذا، بس يعني راح أركبها وإن شاء الله أسوي فيها فيديو. وإن شاء الله استفدتوا. عندكم تعليقات أو شيء أستقبل وأحب تعليقاتكم الموجودة باليوتيوب. ومثل ما قلت راح أحط حساب اللي خذيته منه سلامة، زين، راح أحط حسابه بالديسكربشن وتابعوه وإن شاء الله ما يقصر معاكم.